سلام سلام حبيباتي، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم مطبخ وتدابير اسماهان. نصلوا على النبي المختار، اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبيباتي ما تنساونيش كيما العادة والعوايد انكم ترحموا لي على بابا الله يرحمه. بابا الله يرحمه كان راهو حي، ربي يرحمه برحمته ان شاء الله يا ربي. كان راه حي اليوم l'anniversaire تاعو، اليوم هو زايد في le 9 mars. Alors normalement اليوم l'anniversaire تاعو. قدر الله ما شاء فعل، كلنا رانا رايحين هذيك الدار. واش نقولوا غير الله يرحمه ويوسع عليه ويجعله من اهل الجنة ان شاء الله. طلبوا لي ربي يرحمه برحمته ويغفر له جميع ذنوبه، surtout في هذه الايام المباركة. يا خواتاتي راني نطلبها منكم ونعاودها، طلبوا الباب الرحمة، ربي يرحمه ويجعله من اهل الجنة ان شاء الله يا ربي، ويجعل يغفر له جميع ذنوبه، ويجعل قبره يكون منور بنور ما ينطفئش ابدا، ويكون واسع، ويكون معطر بعطر الجنة ان شاء الله يا ربي، ويكون روضة من رياض الجنة. قولوا امين. حبيباتي نروحوا للروتين تاعنا. كما راكم تشوفوا راني مع الخضرة هنايا. رحت شريت، سمحوا لي هذا الحس، تعرفوني قلت لكم يعني الحس تاع الزنقة ما عنديش كيفاش ندير. Alors هنايا شريت شوية خضرة، هادو كامل جاوني، شوفوا شحال جاوني، même pas 100,000، الحاصل même pas 100,000. وشنو مازال كلشي غالي، surtout البصل. البصل واش نقول لكم راهو 15,000. هذا الكرنب violet هذا شريتو بسومه 6,000 الكيلو. شريت الحار راهي 20,000 الكيلو. الفلفله شويتها، شفتوني شويتها، راهي شريتها 15,000. الطوماطيش راهي طاحت شوية، راهي 14,000، mais شابه، واش نقول لكم شابه. وشنو زروديه راهي 8,000، ال betterave راهو 9,000، الكابويه ما نهضروش عليها راهي je crois 13,000 ولا 14,000، الباذنجان راهو 17,000، اللوبيا ماشطو راهي 48,000، والحاصل البطاطا راهي 6,000. شوفوا شريت هذه، كنت معوله على درت المعقوده، غادي نشاركها معكم حبيباتي. بما انه البارح كان النص تاع رمضان، او plutôt ماشي رمضان، النص تاع شعبان، ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والستر ان شاء الله يا ربي، قولوا امين. Alors النص تاع شعبان، alors تعرفوا صمنا، ان شاء الله يتقبل منا ان شاء الله يا ربي، وكامل اللي صام ان شاء الله. الزوج تاعي بما انه كان صايم بدا يتقلش عليا، قال لي لا انا ما ناكلش برك، انا ديري لي الحريره وديري لي المعقوده وديري لي البرقوق. يا خواتاتي منيو تاع رمضان جبنا يوم رمضاني بمعنى الكلمة. Alors شفتوني هنايا درت الحريره، واش درت؟ البصل، طوماطيش، زروديه، ودرت لها التوابل bien sûr، درت لها الزيت، درت لها الملح، الحرور، شوية قرفه ماشي بزاف، كركب، سكنجبير، راس الحانوت spécial تاع حريره، واللي ما عندهاش تقدر دير راس الحانوت العادي normal. و bien sûr درت لها الكروية، الكروية هي الصح، ودرت لها القزبر. و bien sûr واش شفتوني درت تشيشه من الضربة الاولى. تشيشه هذا السر عطاتهولي وحده تخدم في العراس، قالت لي اذا راكي حابة الحريره تاعك تجيك مثلا العراس والكل، التشيشه ما ديريهاش في التالي، ديريها مع الاول. Alors شفتوني مين قليت شوية مرقت وخليتها الطيب، mais طابو الخضرة تاعي كامل ميكسيتها bien comme il faut، ومن بعد زدت لها هاد الفرينة اللي درت لها، الفرينة والخل والماء، و bien sûr نخلط بيد ونكمل نفرغ بيد وحده باش ما تجينيش هذوك الكويرات، هذوك les grumeaux هذوك، باش الفرينة تاعنا الحريره تاعنا تجي صافية. هذه هي حبيباتي. Bon الحريره هنا في وهران كاين يديرها كيما ندير انايا تشيشه وفرينه، كاين يديرها غير بالتشيشه، كاين يديرها غير بالمرمز، وكاين يديرها غير بالفرينه. هذه هي، وانتم لكم الاختيار كيما تحبوا ديروا. Bien sûr درتها هذيك باش تزيد تقلها والكل، وراني راح ندير لها العقدة اللي هي تزيد تبننها في الاخر. نديروا لها شوية طوماطيش تاع البواطه، نديروا لها سنينه ولا زوج تاع الثوم، القزبر، الملح، تزيدي تبنيها كاع التوابل اللي درتيهم في الاول ديريهم دروك. وكما راكم تشوفوا راني نحل هذيك الاخر بالحريره، راني نحل هذيك الطوماطيش باش ما تكلبزليش هكذا من نفرغها ضربه واحدة. وواش نقول لكم، البنه تشهي، الريحة تحسب كنت في رمضان. تعرفون احنا هنا في وهران نبغوا الحريره بزاف في رمضان. كما انايا ندير الحريره و des fois ندير شربه فريك، malgré que انا الزوج تاعي وهراني mais يحب شربه فريك، يقول لي مرة على مرة ديريها لي. Voilà حبيباتي، وراني هنايا كملت فرغت وراني خلطت ونخليها تزيد تتقال وتعقد وتبنان. واش نقول لكم، البنه تاعها لا يعلى عليها. سيوها بهذه الطريقة الحريره، التشيشه ديروها في الاخر وميكسيو، ما رايحاش تبان كامل بلي راكم دايرين تشيشه. هذه هي. و bien sûr واش يقولوا ناس بكري، يقول لك الجديد تحبوا والقديم لا تفرط فيه. احنا يا خواتاتي في رمضان نحبوا هادو التقاليد تاعنا، هذه حريره، هذا اللحم الحلو، هادو طواجن. تعرفوا الجزائر معمره فيها شتى الانواع تاع الطواجن. Alors parmi من بين هاد الطواجن هادو اللحم الحلو، لكن انا اليوم ما درتهش باللحم، درته dessert غير هكذاك. Alors واش درت؟ درت ال sirop هو الاولاني طيبته، درت كاس تاع سكر، درت له كاس ونص تاع الماء، ودرت له شوية زبدة ولا سمن كيما تحبي، قرفه تاع العود، و bien sûr la badiane نجمه الارض، ونمرق وندير. هاد المرحلة ما درت لها ni مازهر ni والو. من هذاك الاخر ال sirop تاعي بدا يعقد والكل، درت له هذاك التفاح، تبغي التفاح تبغي السفرجل، يعني تبغي ديري كلشي اللي عندك. انا هذا واش عندي، التفاح والبرقوق، ما عندي ni مشماش ni والو، مازال ما شريتش رمضان. راكم تشوفوا راني retard، على بالي راني retard. الحاصل هذه هي الوصفة تاعنا. البرقوق تاعي انا كنت درته من قبل في الماء قاعد هكذا كيترنخ، ما نفوره ما والو. مين يكون عندك نوعية شابه تاع البرقوق ما تبقاش تفوريه، غير كيما هاك وديريه يجي علامة بنين. في الاخر زدت لها قولي حق مغرفه ولا زوج مغارف تاع سكر، و bien sûr بلا ما ننساو اللي بنن القدرة تاعنا ولا الطويجن تاعنا اللي هو المزهر، خاصة من يكون نوعية من النوعية الرفيعة، بنه وريحه واش نقول لكم، تولي الدار تعبق بريحه المزهر، الناس يشموه من البعيد. هذا هو الطبق تاعنا اللي درناه. جا ال sirop واش نقول لكم معاقد، انا نحبو شوية عاقد، وانتيا تحبوه عاقد تحبوه ماشي عاقد، على حسب انتيا والتركيز تاعكم تاع ال sirop. هذه هي حبيباتي. و bien sûr الغرب باش مشهورين بالمعقوده. الناس بكري ما كانوش يديروا البوراك غير هنا دخل في وهران والكل. بكري كنا المعقوده 30 يوم لازم تكون في الطابله. شوفوا الحريره المعقوده والفلفله لازم تكون sacrée في الطابله، لازم تكون. هذه هي حبيباتي. انا واش درت، شفتوني في الاول فورت البطاطا. كاين بزاف اللي يغليوها ولا يديروها مع الحريره الطيب، يقول لك باش تتبنن. هي c'est vrai تتبنن تدي البنه والكل، بصح تقدر تنحلك من تجي تقليها تنحلك، رايحة تغلبك. Alors l'astuce اللي ديريها انك تخيري déjà البطاطا الحمراء، parce que هي اللي تجي المعقوده تكون معلكه والكل، وفوريها. من تفوريها غادي تتبن لك، تدي لك كاع البنه تاع الحريره، وزيد بزيادة ما تشربش الماء، alors ما تنحلش في المقله. هنايا واش ندير، البصل، الثوم، المعدنوس، ندير الملح، ندير الحرور، ندير سكنجبير، الكركب، راس الحانوت، و bien sûr ندير لها شوية قرفه، وندير لها حبه بيض. هنا في وهران واش كانوا يديروا؟ كانوا يديروا المعدنوس والثوم مع les épices الاخرين. وفي الجزائر واش يديروا؟ يديروا bien sûr المعدنوس ثاني. وفي الجزائر يديروا البصل والمعدنوس والملح حرور وقرفه. ماما مين جات عروسه هنا الوهران ذاقت المعقوده عند دادا الله يرحمها، عجبتها. Alors واش ولات دير ماما؟ زادت لها البصل. Alors ولات mixte ما بين تاع الجزائر وتاع وهران. mais نقول لكم البنه، شوفوا مانيش نشكر ولا، بصح اللي يذوق المعقوده تاعي يقول لك عاوديها لي، vraiment بنه واحدة اخرى. زعما هذه ديناها الوصفة هذه من عند ماما الله يحفظها ويسترها ويشفيها ان شاء الله يا ربي. Alors معقودة واش نقول لكم، فن وروعه وما شاء الله، ما كانش معقودة تعلى عليها. راني غير نشكر اليوم، بصح صدقوني بالله لو ديروا الوصفات اللي راني نديرهم لكم بالتدقيق رايحين زعما ما توليش تراطيوهم كامل. هذه هي حبيباتي، انا نقول لكم هذه هي الطاولة تاعي في الاخير. شوفوا الحريره جات ثقيلة ما شاء الله. انا نقول لكم غير تهلاو في روحتكم، الى فيديو اخر، ونشكر كل اللي التحق القناة تاعنا، ان شاء الله يكون كما يقول لك تنال رضاكم. وهذه هي حباباتي، مع السلامة.